شوف الكوره شوف الكوره، ده هدف ولا ايه؟ ده جمالك ولا جمالك؟ يا سلام يا سلام يا سلام، دي متعه ابن سمره، دي متعه اليميه، ده اسلوب اليميه، ده برستيج اليميه، ده بيقولوا ضرب الركاده يخلف المتعلمه. الله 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 الله، ده لعب مبارك ولا ايه؟ مبارك، ده جمالك ولا جمال عبد الناصر؟